بسم الله الرحمن الرحيم وشكرا على الاستضافة. هلا وسهلا. نفس ما تم ذكره طبعا في التقرير، هناك في تغير في الأجواء. دول واجهت فيضانات أو جفاف، فأتت توجيهات القيادة الرشيدة من سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس الدولة حفظه الله بتسيير جسر جوي لهذه الدول. فتمت الاستجابة. لسبيل المثال باكستان تم تسيير أكثر من 23 طائرة حملت قرابة 280 طن، ولا يزال الفريق الإنساني يعمل بتوفير الخيام، بتوفير جميع الإمدادات الطبية والاستلزامات. بالإضافة أيضا كانت السودان تواجهت أيضا فيضانات، استجابت دولة الإمارات بتسيير علم الطائرات، وكان في فريق ميداني يعمل في الأرض. كذلك الجفاف الذي أصاب الصومال تم تحريك عدد من البواخر لتقديم المساعدات. طبعا نهج دولة الإمارات بتوجيهات القيادة الرشيدة دائما هو دعم المحتاجين أينما كانوا، خاصة للفئات الأكثر ضعفا، نفس النساء والأطفال وكبار السن وأصحاب الهمم. دولة الإمارات أيضا تراقب بالتنسيق مع المنظمات الدولية الأوضاع الإنسانية في بعض الكوارث. لذلك في فريق دائما المختص في المتابعة والاستجابة. ومؤخرا تم طبعا إطلاق الجمعيات الإنسانية في دولة الإمارات مبادرة نحن معكم. ويتم تنظيم أيضا حملة كاملة لتشجيع المجتمع والمتطوعين لتجميع حزم الإغاثة، وطبعا تمت الإشادة به خلال يكون يوم السبت إن شاء الله. الفعالية سوف تكون في 3 مناطق في دولة الإمارات، أبو ظبي ودبي والشارجة، بتنظيم الجمعيات الإنسانية لأيضا حشد الدعم للمتأثرين في باكستان. طبعا الأجواء سوى الأجواء اللي ضربت باكستان وتأثرها أكثر من 33 مليون شخص، لا تزال هناك طبعا في حاجة كبيرة بتقديم المساعدة أيضا للوصول للناس. دولة الإمارات تعمل بفريق وبالتنسيق معهم في الأرض. نعم سعادتك، مثل ما ذكرت هي جسور جوية متعددة وعمل خيري كبير خلال الفترة القليلة الماضية، وهي امتداد لمسيرة طويلة من العمل الإنساني، وهي إرث من المؤسس المغفور له الشيخ زايد بن سلطان رحمه الله. ما دلالة هذه المشاهد والمواقف الإنسانية التي تابعناها مؤخرا؟ طبعا النهج هذا النهج أصيل، أسس على يد المغفور له الشيخ زايد بن سلطان الحياة طيب الله ثراه. ولو رأينا المؤسسات الإنسانية والتنموية لها أكثر من 50 سنة تعمل. صندوق أبو ظبي أسس في نفس عام اتحاد دولة الإمارات سنة 1971. قطاع المساعدات الإماراتية يزخر بأكثر من 45 مؤسسة تقدم المساعدات التنموية والإنسانية. الهدف الرئيسي للمساعدات هو تعزيز الازدهار واستقرار في المنطقة، وأيضا إغاثة الملهوف. ولذلك الإرث هذا طبعا هو نهج أصيل في دولة الإمارات ومترسخ. ولو رأينا أيضا مبادئ ال50، المبدأ التاسع يتكلم عن المساعدات الإنسانية، وهو أيضا من رؤية 2071. لذلك جميع هذه الجهود اللي خلال 50 سنة الماضية، وأيضا تطلع واستشراف المستقبل، الموضوع المستقبلي. هناك في تغيرات، في تحديات كبيرة، موضوع التغير المناخي، موضوع انتشار الأوبئة، يتطلب دولة الإمارات أيضا استعداد، والمؤسسات الإنسانية استعداد باستجابة، وأيضا الانتقال لمراحل ما بعد الإغاثة، وهو إعادة التأهيل وإعادة الاستقرار في بعض المناطق التي تواجه بعض التحديات. نعم سعادة سلطان محمد الشامسي، مساعد الوزير لشؤون التنمية الدولية في وزارة الخارجية والتعاون الدولي، شكرا جزيلا لك. شكرا على الاستضافة. شكرا محمد. شكرا.